السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. معكم علي دراجون من قناة كينج دارك. رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم حلقتنا عن اجاريو، اللعبة المشهورة وكل ساعة اخسر. لعبة انشهرت كلش، يعني ما ادري، يعني هي طوبة وتفتر وكل ساعة اخسر، يعني شنو الحلو بيها ما اعرف، بس قلت بلكي تلعبها انعجب بيها. انا من فيديوهات مال علي دراجون عجبتني، وباقي اللي اعرفهم عجبتني. علي دراجون، اقصد دراجون العراق، لان انا علي دراجون وانا من جماعته، والاصل ابو عطوان، علي ابو عطوان. وانا هسه تقولون ايه اخذ الاسم علي دراجون من عنده؟ لا، انا قريت لكم قصة الدراجون، قصة الدراجون. وهاي التقطيع ما اعرف ما بي حال، بس على هاي ال PC عندهم حال، سنة لا، اهل ال iOS والاندرويد ما لنا حال، بس يقطع. هو من اصير كبير بعد حتى ما يمشي، بس يقطع. قامت تقطع ما لها حق، لا ما لها حق ابدا، ما لها حق. لا وشلون تغير الاسم مالتك؟ اكتب اول شي ويطلع لك، مثلا اذا كتبت مون حيصير مون، بس بعضهن ماكو. مثلا هذه هذا مون. اكو اي دولة تكتبها تطلع. لا ما لحقت، عيد اعلانات دمرتني. لا بعض اسمه قايم. هاي اي اي، شركة اي اي. لا خلي اكل وبعدين اجي اكلهم. خلي اجي اخذ ذولي الصغار النمنميات. وهذا الخط اللي هنا ما ادري شبيه ما يروح. اخ لحقت. ظل اركض وراهم. سيارة. سوبراريو مشكلة. لا مش كبر هالشاشة ومدابارة ما يصير. شو يعني ماكو، ما تظهر أو تكبر. آخ. شو بده ياكل؟ اي اكل. ححط لكم رابط اللعبة في ال description اذا عجبكم، يعني عجبتكم تريدون تلعبوها. مرات الطبب هاي توقف بعد ما حد يشوفه. لا بعض كبرى، انا قال واحد. لا، الاعلانات تفلشني. يعني هذا gameplay الاول ترى، مو يعني بس مرة واحدة حلقة. اذا اللعبة مشهورة حنزلها، بس انا شغلة القناة بعد ما اقدر كل شي اسوي، لان بعد حتبدي يومين تتكرر المدارس وبعد كل شي ما اقدر. حضم الجهاز و اقعد اقرا، لان تعرفون بعد امتحانات وهاي. اعتقد اول اسبوع اقدر انزل بيه لان ما حيطول شي، بس اذا يريدون يمشون سريع يطول. بس انا بعد كل يوم خميس وسبت اعتقد احط فيديو، يعني بالاسبوع فيديوين. المشكلة يعني قعدت تقول منشور. عندي حساسية. ما قدرت حتى انام بس شوي من ورا الحساسية. ذاني مرات الصغار ما تحوسه مرة واحدة وتجي تاخذها رأسين تكبر. ذاك هذا حيظل لزق وياي، شوف ما يقدر يكمشني يعني صغير. تعال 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 تعال. لا. مش كبرها. طلع والله، بس هذا كأنه ثعلب مو كلب. ما يبين شوية صاير هنا. كلهم كتبوا دوك. قلت كلام دك زيتو. لا الإعلانات حتدمرني، لازم شنو اشتريها من هو شلون؟ حتبدي تقطع ولا تقطع؟ المهم شو ان انا قاعد بس اخسر مرتين. لا وضع بالي صغيرة. يلا هاي خير مرة، لأن استوني قعدت لازم اتريق شوية واقرأ. انا حطيت هذا الفيديو على مود ما بالكم حعوف القناة، حعوفها. لا بس يعني احط بس غير، بس مرات يصير امتحانات كوم اسبوع كامل ما اقدر انزل، لذلك هذا الشيء اعوضه بالاسبوع الثاني جزء 4 او 3. لا. خير حساسي. حساسي. زي الدنيا حارة وانا بس ابخط تقول عبالهم منشور. لا. يلا هاي خير مرة. لا أريد أوصل المرتبة الأولى. ما علي. شوي خلينا قبل ما أصور لعبتها مرة واحدة كنت وصلت مرتبة الرابعة، بس أصور أتخربط. ليش ما أدري. لا. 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 أنا قوي. أعتقد أنا قوي. أنا قوي بس لا. يلا مرة. هاي اللعبة طلعت قبل شوي عجيبة غريبة، يقولون أفضل لعبة قصدي كرة قدم على هي شنو هي؟ بس طقطقهن. اليوم إلا وصل مرتبة الأولى. اكو بالشير موقع الشير هاي كاتبها mod، يعني شلون mod؟ اول ما اجي مرتبة الاولى لو ما أدري. قبل هي بيها فلوس فشي ما تتهكر. اعتقد اخذ وحدة تزيد فد 10 او 15. لا انحصرت اليوم فد اوصل مرتبة كبيرة. يلا لو اسوي اليوم 5 فيديوهات علي بعض عراق، بس يطلع امريكي كاتب عراق. شوي انتبه سيرفرات كوما ماكو فد يوم تطب ويقول لك ماكو server، بعدين يدور لك. بس منو قاعد هسه الصبح الساعة بيش؟ عشان المساحة منخفضة. الساعة بيش؟ 9. أكيد قاعدين. لا ما شفت. عراق عراق عراق. تقطع من مرات تقطع تفيدك. شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اشترك بالقناة زر المفضل، بس ما حتخسر شي اذا دست زر لايك. مع السلامة، في امان الله.